السعادة. الحياة حلوة والحياة جميلة طبعا. عايزة اسعد نفسي، اكل طبعا. السعادة حاجات كتير قوي. كل واحد فينا بيمر بأوقات مش ولا بد، وأوقات تانية بيكون مبسوط فيها، يعني يا إما المود متعكر يا متسلطن. بس يا ترى إيه هي السعادة؟ السعادة إنك تكون مبسوط ومش شايل هم حاجة. السعادة بتأثر في صحتك وفي أفعالك وفي علاقاتك بغيرك، وحسب بعض الدراسات هي كمان بتطول العمر. لكن هل السعادة صدفة بتحصل للإنسان ولا فعل وقرار هو مسؤول عنه؟ هل علاقتك بأصحابك بأهلك بشغلك ممكن تكون سبب في سعادتك؟ طب هل الأفكار السلبية اللي بتأثر على مودنا إحنا لينا يد فيها؟ طب والفلوس بجد بتصنع السعادة؟ ويا ترى عندك هدف في حياتك الوصول ليه ممكن يسعدك؟ كل دي أسئلة لازم تسألها لنفسك لو أنت مش سعيد. بس قبل ما تسأل نفسك تعال نعرف إيه اللي بيصنع السعادة في الشارع المصري. إيه هي السعادة بالنسبة لحضرتك؟ السعادة انك تسعد الناس. السعادة بالنسبة لي هي القرب من ربنا سبحانه وتعالى. اما بشوف حد مبسوط من حاجة انا عملتها. الواحد يعيش مستور. السعادة أحسن حاجة إن يكون جو كويس حواليك. السعادة اشوف دي مبسوطة بس خلاص. الرضا. الواحد يبقى سعيد ومطمن كده ومستورة معاه. اللي أنا بشوف أمي وسعيد بوالدتي. لأهلي أول حاجة، وصحابي، ماما، صحابي. السعادة اللي هي بتبقى راحة النفس. سعادة ان انا احقق مثلا حاجة كنت نفسي فيها واعملها من زمان. والله ان يكون وسط اهلي دي سعادة. انك تكون راضي باللي ربنا قسمه لك. هي أهم حاجة عندي راحة بال، هي دي السعادة. لو متضايق ومش في المود كده وعايز تبقى مبسوط، تصرف ازاي؟ بتعمل ايه؟ بلتجي لربنا عشان ابقى مبسوط. بستغفر ربنا. بقفل التلفزيون واطفي النور واقعد لوحدي والعب على الموبايل كده ومش عايزة اكلم حد. طول ما ولادي حواليا ببقى سعيدة جدا. هنخش ننام. بخش المطبخ اعمل لهم اكله حلوه، جوزي يقول لي الله ينور عليكي خلاص. اتوضى واستغفر ربنا. اقرب مسجد ليا اخش اصلي ركعتين لله. أروح لأعز أصدقائي بذكر ربنا. بكلم ليلى، بكلم نرمين، باكل او اكلم حد من صحابي اخرج معاه. اقرا قرآن. اخرج اتمشى. باجي أقعد لوحدي. هل تفتكر ان الفلوس بتشتري السعادة؟ اطلاقا. مش دايما، لان الفلوس موجودة دلوقتي بس انا مش مبسوطة. لا مش كل حاجة الفلوس. لا مش دايما بتشتري السعادة. الفلوس بتشتري السعادة؟ هي لا، عشان ربنا قال وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. أكيد بس مش دايما يعني. بتشتريها جدا على فكرة. جدا بصراحة قوي. يعني لو مثلا متضايق ممكن انزل اجيب لبس، ممكن انزل اكل بره، اتفسح، اخرج. السعادة مش بالفلوس ابدا. تشتري احتياجات انما تشتري السعادة. هل علاقتك باصحابك باهلك بزمايلك في الشغل بالمكان اللي حضرتك عايشة فيه بتفرق في سعادتك؟ ممكن كلمة حلوة من حد فيهم بتخلي المود بتاعي طول اليوم كويس، وكلمة برضو تخلي المود بتاعي قافل طول اليوم. يعني لما كل اختي قريبه قوي مني وحاجه مضايقاها او اخويا او حتى لو سلفتي في البيت او كده مضايقاها ببقى متضايقه. ليهم أثر على سعادتي أكيد طبعا. هما لو كويسين معايا هفرح طبعا. طبعا لازم الواحد بيقعد مع الناس اللي بيستريح لها وبيحبها. يعني انا لو حواليا دول مبسوطين ابقى بكون مبسوط. شايف السعادة حظ ولا قرار ولا ظروف بتعيشها؟ لا الظروف بعيشها. كتير بتبقى حظ. ظروف الحياة هي اللي بتدي السعادة. انا اكتر حاجه حظ بصراحه. لا ظروف بالعيش. ظروف. سعادة قرار. سعادة قرار. سعادة ظروف. لا بصراحة هي قرار منك انت، لو عايز تسعد نفسك انت هتسعد نفسك. آراء المصريين اختلفت، هل السعادة حظ ولا ظروف ولا قرار؟ وكمان كل واحد بتسعده حاجة مختلفة عن التاني. بحسب عدد كبير من الدراسات فالسعادة قرارك، انت تقدر تحوط نفسك بالإيجابية بطرق كتير جدا، زي أحد الآراء اللي شفناها اللي بتلاقي سعادتها في مساعدة الغير، لأن التطوع ليه فوائد كتير صحية ونفسية. والكرم كمان ممكن يكون سبب للسعادة، لأن في دراسات اختبرت مخ بعض الأشخاص اللي عزموا قرايبهم أو أصحابهم على حاجة، وفي نفس الوقت اختبرت ناس تانية وهي بتصرف نفس المبلغ بس على نفسها. نشاط المخ ودرجة السعادة كانت أكبر بكتير جدا عند المجموعة اللي صرفت الفلوس على غيرها. إنك تحط هدف لنفسك وتشتغل عليه وتطور من نفسك هيخليك تحس بالسعادة اللي هتقعد تكبر جواك لغاية ما توصل لهدفك. وطبيعي إنك من وقت للتاني هتجيلك أفكار سلبية، وأهم حاجة إنك ما تهربش منها وتقول مش هفكر فيها تاني. لازم تواجهها وتسأل نفسك هي أصلا بتيجي منين، لأن الباب اللي يجيلك منه الريح سده واستريح. خد رأي حد غيرك، انصح نفسك نصيحة كنت هتقولها لواحد صاحبك لو حكالك على اللي مضايقه. كمان الفلوس مش سبب للسعادة، صحيح ممكن تكون سبب في مودك السيء لو مزنقة معاك شويتين. وأخيرا لازم تدلع نفسك، تاخد فترة راحة من وقت للتاني،
وزي ما لازم تكون ودود مع الناس، لازم برضو تكون ودود مع نفسك وما تضغطش على نفسك كتير. أهم حاجة لازم تعرفها إن السعادة قرار. محمد علي، الحكاية، MBC مصر. شكرا يا محمد، ويعني على نصايحك للسعادة. وهو السؤال التاريخي منذ بداية التاريخ: كيف تصبح سعيدا؟ يعني سؤال ليس جديدا، ولكن هو موجود، وفي كل عصر الناس بتغير بقى. والله تبقى سعيد كده. يعني أهل الكهف مثلا، الناس اللي كانت عايشة في الكهوف، السعادة بالنسبة لها ان هم كانوا يصطادوا ومش عارف ايه وبتاع، وبعدين بعد كده بقى السعادة، يعني كل واحد كل عصر كان ليه السعادة بتاعته. الدكتور أحمد عمارة، استشاري الصحة النفسية بالطاقة الحيوية، أهلا بيك فندم. يا أهلا بيك. وداليا نبيل، مدربة تنمية بشرية، صاحبة لقب سفيرة السعادة. اهلا وسهلا. دكتور أحمد، كيف أصبح سعيدا؟ هي يمكن هقول جملة قد تكون غريبة شوية على الناس، إن الإنسان لو كان مخلي هدف ويكون سعيد ممكن عمره كله يخلص من غير ما يدوق السعادة، لأن السعادة مستحيل تكون هدف. السعادة حالة، أنت بتبقى بتعمل الحاجة وأنت عليها، مش مستني الحاجة تديلك السعادة. يعني أنا النهاردة مثلا ممكن أكون قاعد بذاكر، لو أنا رابط سعادتي بإني أنجح وأجيب درجات كويسة أو أخلص المادة مش هتدوق السعادة. لكن لو أنا قررت أبقى سعيد وأنا بذاكر، خليتها حالتي أثناء المذاكرة، هو ده اللي بيكون سعيد. وسيلة مش غاية يعني. هي وسيلة وليست غاية، هي أسلوب تمشي بيه في حياتك. يعني اللي زي ما الناس كانت بتقول مثلا لما أعمل كذا أكون سعيد، لما أعمل كذا أكون سعيد. طول ما أنا رابط السعادة بشيء بره، هي دي ما أقدرش أسميها سعادة. هنا ممكن أكون متعة، ممكن أسميها راحة، لكن مش سعادة. سعادة. هي السعادة طبعا مربوطة بحاجات. لا، يعني السعادة مثلا ان انا اكل اكلة معينة، السعادة ان انا اشوف حد معين، ممكن اقول لا، ممكن اقول المتعة اني اكل اكلة معينة، استمتع بطبخة معينة، اشوف حد دي متعة. لكن السعادة، طب وايه الفرق بين المتعة والسعادة؟ الله عليك. المتعة مرتبطة باشياء، ان انا مثلا بستمتع بمشروب معين، فوانا بشربه كده سعيد، استمتع، مش سعيد. لا، لكن وانا بعمله ابقى سعيد، وانا قاعد بحضره وبجهزه انا في حاله سعاده. حالتي اثناء السعي وانا بشتغل، يعني الاستمتاع بالسعي هو اللي بيدي حاله سعاده، ان انا اكون في حاله متعه. يعني يمكن ساعات بقول للناس مثال بسيط جدا: لو انا بلعب جيم على الكمبيوتر او حتى على الموبايل، خلاص اللي عامل الجيم عامل لي بعض الحاجات كده تطلع لي كانها بتعرقلني، تحديات. انا عارف انها تحديات، فانا في حاله سعاده وانا بلعب، واستمتع لما اجيب سكور عالي. وبالتالي لو ركزت بقى ان انا انوي ان انا، ما هو في حته مهمه قوي، اللي مش ناوي يخلي سعي وسعاده بيبقى سعي وتعاسه، ويبدا بقى بعد ما يعدي. قلبت النظريه خالص. يعني احنا مش عايشين في الدنيا نسعى للسعاده، ده هو كل واحد يقول لك هدفك ايه في الحياه، يقول لك ان انا اكون سعيد، فانا برنو للسعاده، انا بوصل للسعاده. اتحداك لو لقيته سعيد، هو كده بيبقى بالظبط بيسعى بقلق وضيق وتعاسه، وكل شويه يخطف ساعه ولا اتنين يكون فيها مستمتع، يفكر ان دي السعاده. يعني اليوم 24 ساعه، هو 23 ساعه في حاله لخبطه، ويعمل كذا عشان يكون سعيد، وده وهم. فتلاقيه دايما بعد شويه الحاجه دي مش هيبقى ليها طعم، هيدور على حاجه تانية وحاجه ثالثه وحاجه رابعه، لغايه لما يجرب كل حاجه يلاقي خلاص ما عادش يبقى سعيد، يبدا يجي له افكار بقى. طب هرجع لحضرتك، نجيب السعاده ازاي؟ حضرتك ايه رايك في الكلام ده؟ السعاده قرار. السعاده قرار برضو؟ قرار جدا. يعني هو في حد يقرر انه يبقى سعيد فيبقى سعيد؟ بيفكر بتفكير ايجابي، بياخد نمط بوزيتيف، بيبقى متفائل، بيبص للدنيا الجزء المليان، الحاجه المنوره. فهو من هنا بيجي القرار ان احنا فعلا نبقى سعداء. يعني اقوم الصبح اقول انا النهارده سعيد؟ لا، هو مش النهارده، هو اسلوب حياه. هو ازاي بقى اسلوب حياه؟ اسلوب حياه ان انا ابص على كل حاجه حلوه في الحاجه اللي بتحصل دلوقتي، ان انا ابقى متفائله، ابقى بوزيتيف زي ما قلت لحضرتك. والجزء الاهم ان انا ما بمشيش طول الوقت ادور على السعاده، لا، ده هي زي ما قلنا هي وسيله بتخلينا نعيش بشكل افضل. ازاي يا جماعه؟ ده هي الفلسفه الحياه قايمه كلها ان احنا بنبحث عن السعاده. هو سبب وجود الانسان ايه؟ لقد خلقنا الانس والجن ليعبدون. فاحنا على الارض مش عشان نبقى سعداء، احنا على الارض علشان نعبد ربنا واحنا مبسوطين.
ايوه يعني الناس كلها تقول لك انت هدفك ايه، يقول لك العيال تبقى مبسوطه. انت هدفك ايه؟ والله ابقى سعيد وما عنديش مشاكل. ما هي انه يبقى سعيد ده هدف دايما. ما هي ازاي انتوا غيرتوا الموضوع التاريخي ده؟ هو بس ده يعني زي ما تقول كلمة ملخصة كده، ان انت في حالة رضا، في حالة انسجام، في حالة سلام نفسي مع النفس، عندك رضا. الرضا ده بقى هو اللي بيودينا لمناطق اعلى في السعادة، بتخلينا نقول عايزين نشوف الولاد مبسوطين، عايزين نكون مبسوطين. فمن الرضا للقرار لإسعاد الغير لإسعاد النفس. الكتب الأخيرة اللي بنقراها اللي عاملينها الأمريكان أن المصائب تقع. طبعا. فكرة السيكريت بتاعت زمان ديت ان انت تقوم كل يوم جواك طاقة إيجابية وبتاع، النظرية دي خلصت وبقوا بيقولوا للناس واجه المصايب، في مصايب بتحصل أكيد. تفاعل معاها. انما فكره ان انا اقوم والدنيا بتضرب تقلب وتقول لي ابقى سعيد، دي بتبقى صعبه قوي. ازاي يعني؟ لا، بنتعامل مع المواقف بشكل ايجابي. يعني احنا نبقى جاهزين ان في حاجات هتحصل في حياتنا ممكن تكون زي مطبات، زي ما دكتور احمد بيقول ان هي في مصاعب في الدنيا كانها لعبه. ازاي يعني؟ لا، اتعامل معاها بشكل ايجابي، اكون جاهز للتحدي، اكون جاهز للعبه اللي هي الرحله بتاعه الحياه كلها، وهي مرحله وهتخلص. فخلينا ندور على السعاده الابديه، وجزء منها يكون في الدنيا وتستكملها. ومين اللي بيفكر في حكايه السعاده الابديه؟ يعني مين عنده النيرفانا دي او السمو ده، ان انا يعني الحياه دي خلاص انا مستني؟ يعني قليلين الناس اللي بتقدر توصل لمرحله جزء منها في الدنيا وبنكملها في الاخره، اللي هي الحياه الابديه او السعاده الابديه. انما اللي بيحصل في الدنيا زي ما كنت بتقول، ان الجزء سواء مشروب حلو او ماتش كوره او فيلم جميل، دي لذه نشوه بهجه. انما السعاده قبلها في مشوار من التعب، في نجاح، في دراسة، ولحظة النجاح هي دي اللي فيها سعادة. دكتور أحمد، هبقى سعيد إزاي وأنا عندي مشاكل؟ يعني فكرة إن السعادة قرار دي، أنا لقيت ناس كتير على فكرة الكلمة دي في بقهم. مفيش قرار، أنا عندي مشكلة النهاردة، يعني إيه هبقى سعيد؟ قايم متنكد عليا، هبقى سعيد إزاي؟ المدام منكدة عليا، هبقى سعيد إزاي؟ نحلها يعني بقى، نحل المشاكل. هديلك مثال هيعجبك. أنت بتحب الكورة؟ جدا. حلو كده. لو جبنا فريق كورة وهو دلوقتي نفسه يجيب اجوان عشان يكون سعيد، يعني اللعيب هو بيلعب دلوقتي متوتر وفي حالة قلق علشان يكسب فيبقى سعيد، كده هو خلى السعادة هدف. لكن لو قال انا هستمتع باللعب وهبقى متمزج وانا رايق، وكل ما حتى لو دخل فيه جون بتزداد حماس. يا دكتور مفيش حاجة كده. لو الزمالك اتغلب بيبقى يوم اسود. يعني ايه الحماس اللي فيه؟ ايه السعادة اللي فيه؟ انا هقول لك اهو. انت عارف ان مدربين كرة القدم واي مدرب محترف بيعمل كده، ان انا حتى في الحروب ان انا لازم اخليك محافظ على مشاعر هادية وفي مشاعر شغف عشان تقدر توصل لنتيجة. يعني انا عايز اوصل للناس معلومة خطيرة جدا، ان انا كل ما حافظت على اكبر قدر من الروقان والهدوء والسعادة كل ما حققت اهدافي اكتر. وكل ما كنت متوتر وفي حالة قلق وفي حالة لخبطة مشاعرية او حتى احساس مش مريح جوه، كل ما الدنيا لخبطت وكل ما خليت السعاده هدفي. خلينا يعني نضرب امثله. يعني قمت الصبح ما مقطوعه. كويس. اديني بقى ده موقف. طيب خليني اقول لك حاجه مهمه. حلو المثال ده، بس دي حاجه مهمه جدا. انا النهارده لو انا يعني الميه مقطوعه ده هو نتيجه ولا سبب؟ هو نتيجه احداث بتحصل في حياتي. خلاص كده. يعني انا دلوقتي رقم واحد صحيت من النوم لقيت الميه مقطوعه وانا عندي ظرف معين والمفروض كنت هاخد شاور، فقمت قايل خلاص انا النهارده الميه عندي مقطوعه وفي عندي مشكله، انا هتعامل معاها بطريقه ايجابيه، هتصرف بطريقه كوميديه. وعلى فكره كوميديه يعني عارف لو انا صورت الموبايل وطلعت مع اصحابي بهزر، بصوا يا جماعه انا صحيت النهارده يا دي اليوم اللي بس هتصرف وهعرف انجح صح وهعرف اتعامل مع اليوم، وصورته بنيه ان اخليهم يشوفوا ان الواد ده ما شاء الله عليه ايجابي هيكون سعيد. بس احنا بنعمل كده عشان الناس. لكن لو انا نويت اعملها مع نفسي ان انا مش هسمح لاي ظرف ياثر فيا، في يوم من الايام بعد فتره هتلاقي مش هتحط اصلا في موقف كده. يعني احنا اساسا المواقف اللي بتحصل لنا في حياتنا بتحصل عشان تتدرب تبقى محايد، ما تخليهوش ياثر في مشاعرك عشان تكون سعيد. في قاعده خطيره بتقول ايه؟ كن مرتاح ورايق عشان تصبح الاحداث في حياتك
كن مرتاح يكون واقعك مرتاح. الآية بتقول إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب، يعني خلقه خلاص اهو بقى مخلوق، ثم قال له كن فيكون. اللي هتكون عليه هيكون واقعك. فلازم الواقعي أكون ده مش اللي أنا هيجيب عايزه الميه. يحصل. لا واقعي، الميه يعني بتجيب. حضرتك لا انا عايز على استحمى فكرة حضرتك. حلو، انا عايز استحمى عشان مشاعر، صح؟ مشاعر ايه؟ مشاعر بالنظافه. انا عايز استحمى عشان اكون نظيف، عشان احس ان انا مرتاح. كويس جدا. طب انا النهارده الميه ما جاتش، انا مش هخلي الحمى اللي بيجي لي السعاده. انا هقول خلاص انا بعتبر نفسي وانا بلعب كوره مش بكون عرقان، وانا بلعب رياضه مش انا عارف ان انا بعدين بعد ما ارجع البيت او ممكن اروح مشوار تاني. هو البني ادم عنده في جسمه، ما اعرفش حضرتك تعرف الحكايه دي، حاجه اقدر اقفل بيها النكد يعني؟ يعني انه لا انا مش هزعل ان مفيش ميه، انا كويس. لا في كده انا هقدر اسمي الموقف. انا عايز اقول معلومه تانية، لا يمكن اي شيء في الارض يؤثر عليك الا لما انت تسميه اسم. انت مسميه نكد، هينكد عليك. ما انا اسميه سعاده ومفيش ميه؟ لا انا هسميه موقف اكشن وهعديه، والميه هتيجي بعد كده. لما انا اعدي الموقف ده صح واحافظ على مشاعري، جسمي هيكون مرتاح، صحتي مرتاحه، قلبي هيكون يعني شغال بينفع كويس. كده؟ ينفع طبعا. حضرتك جربت ونفع يعني؟ احنا عايشين بكده اصلا. دكتوره استاذ ايه رايك في المثال؟ هو موقف بناخد الموقف اللي حصل وبنتعامل معاه ونشوف هنتصرف ازاي علشان نعديه، وده مش نوقفه قبل ما يطلع منه مشاعر. بهذه السهوله ليه في ناس في البشريه كتير تعساء؟ احنا بنحاول يعني ايه نغير سر التعاسه؟ يعني اذا كانت الامر والله العربيه مش دايره ماشي مش مشكله، الست منكده عليا مفيش اي مشاكل. لا في مشكله بس بنحلها، وفي ازمه وبنواجهها، وفي موقف والميه مقطوعه بدل ما نحط له نوقف الموقف قبل ما يتحول لمشاعر، نقول ستوب، نديله عنوان المناسب. ده حاجه طارئه وهنتعامل معاها. مش لازم ابقى دايما في احسن صوري، ومش لازم ابقى واخد الشاور التمام. لا انا ممكن اتعامل مع الموقف، وممكن تبقى الميه موجوده وانا اقلم نفسي او اعود نفسي ان انا اواجه المصاعب عشان لما تحصل ابقى جاهز لها. حضرتك ولا ايه رايك؟ طلعت هايكنج مثلا او طلعت تسلق على الجبال؟ لا يا فندم ما طلعتش تسلق على الجبال. انا في يوم من الايام طلعت تسلقت كليمنجارو. كليمنجارو شخصيا؟ قعدنا 7 ايام ولا في حمام ولا في ميه ومستمتعين. يعني انا ماليش ميه اقول كاني في كليمنجارو؟ لا لا بالعكس، انا مش هقعد في بيتي 7 ايام من غير ميه. انا بتكلم على طريقه تعاملي مع الاكشن. انا هدي مثال بسيط جدا. احنا في افكار بتجيلنا في دماغنا، وبناء على الافكار دي كلها بنحل المواقف اللي احنا فيها، صح؟ لو انا في حاله نرفزه وضيق من الموقف اللي انا فيه، عمر ما هتجيلي الفكره اللي تحله. لكن لو انا تعاملت مع الموقف انه زي جيم انا هعديه وهطلع منه بروقان، وكل ما فضلت رايق كل ما جات لي افكار تخليه ما عادش يحصل لي تاني. وكأن السعاده اختيار ما فيش فيه مشكله يعني. السعاده اختيار، ورزق البني ادم معتمد على نسبه الوقت اللي بيحافظ فيه على السعاده. يعني لو قدرت تحافظ على السعاده فتره طويله كل ما رزقك زاد، وكل ما افكارك المبتكره زادت. عشان دي تهمني الحكايه دي. ايوه، كل ما كنت سعيد مرتاح، كل ما الافكار الملهمه المبدعه اللي تقدر تحولها لفلوس هتجيلك. وكل ما كنت مخنوق متضايق من كل شويه متلكك على اي شيء، كل ما الافكار اللي هتلخبطك وتعرقلك هتخليك تجيلك اكتر. ادي مثال، لما واحد يكون عنده ديون ومتضايق من الديون وحالته النفسيه سيئه، الفكره اللي بتجيله في الاول هي ايه؟ استلف، خد قرض، يعني ديون تاني هو مش واخد باله، لان الحاله بتاعته سلبيه سيئه، فبتجذب لحياته افكار من نفس درجه مشاعره. يعني انا عشان تجيب يعني النكد يجيب افكار نكديه. الله عليك. نكد يزود النكد يعني. خلينا نتفق على ان الرزق نهايته فلوس وبدايته فكره. الرزق ايا كان هو ايه، بدايته فكره ونهايته ماده، فلوس، عماره، سياره. طب يا دكتور عماره، الحاجات دي الناس يعني بانها كده ما حدش بيعملها ليه؟ يعني اذا كان الوصول للسعاده يعني لا قرر انك تبقى سعيد، روق دماغك كده والرزق يجي. بما ان الموضوع كده، انا اظن ان غالبيه يعني مثلا لو البشريه دي مثلا 8 مليار، في 6 مليار تعساء. صح. طب ايه رايك صح؟ و6 مليار فقراء. مش ده اختيارهم؟ اختيارهم ان هم يبقوا فقراء؟ اختيارهم يبقى فقير طبعا.
ده ما حدش بيختار يبقى فقير طبعا. انا لو اختار ابقى فقير وابقى غني هختار ابقى غني. طيب ما اخترت عملت ابقى إيه غني بقى؟ بس ما تعرفش دي حته مهمه جدا، ما عرفتش اعمل ايه. الناس فاكره ان الغنى والفقر ده حاجه عشوائيه، لا بالعكس. خليني ادي مثال في دقيقه ونص. اتفضل. حلو كده. احنا موجودين في الرحله الارضيه دي عشان نعمل كنترول على افكارنا. ربنا سبحانه وتعالى مدينا قدره، ويا ريت الناس يركزوا معايا في الحته دي قوي، ان الخيال اللي بتخيله وبعيشه بيصبح واقع لحظيا من غير وقت، من غير تايم. ده تكويننا اللي اتخلقنا عليه. فربنا سبحانه وتعالى ان ده خطر، ممكن تجي لي فكره سلبيه تحصل لي، فكره ايجابيه تحصل لي. ربنا خلق لنا الجسد البشري والنفس يعمل تحجيم للقدره دي، فيخلي فيه وقت تاخد لها شهر 2 ما بين تفكيرك وانك تعيش الحاله، على ما يصبح واقع بياخد وقت. واحنا موجودين في الارض نتدرب نعمل كنترول على الفكره عشان نعيش المشاعر. فربنا مدينا مشاعر تدينا ترمومتر ان في فكره سلبيه في الدماغ. فلما تجي لي فكره بيطلع لي مشاعر، انتبه غيرها. ما انتبهتش وبفكر فيها تصبح واقع بعد فتره. اللي هيحصل يعني بقى الفقر اختيار كمان؟ طبعا. اللي هيحصل بقى ان احنا بعد فتره لما نخلص الرحله الارضيه، كل الديانات اللي جايه، كل الكتب السماويه جايه تدربك على التحكم في التفكير، انك تكون رايق. بعد ما الرحله الارضيه تخلص هيتسحب الجسد، هنطلع للحاله الاصليه اللي ما اتدربش على التفكير، الخوف والرعب هيبقى شغال معاه، وهيبقى ده الجحيم بتاعه. ده معنى كلمه النار في الاخر. واللي عمل كنترول هيعرف يعيش الجنه اللي هو عايزها، لانه هي بالسهوله دي بمنتهى الروعه. بس خلي بالك هي بنفس سهوله المشي اللي كان عند الطفل في الاول صعب. مش احنا مشينا دلوقتي بنجري وبنلعب بسهوله؟ شوف طفل الان بيتعلم المشي، محتاج بس يعمل تريننج، تدريب، اتدرب عليها، كنترول الافكار، سمي الاشياء بمسميات ايجابيه. ربنا خلق كل شيء له زوجين، زوج سلبي وزوج ايجابي. كل شيء في الكون. يعني مثلا مفيش فلوس، اسميها ايه؟ سميها تحدي، والفلوس مش هي اللي بتصنعني، وانا اللي هصنعها، وهبدا امخمخ واتكتك وانا اللي هعملها. وعندنا قصص كتير لناس بداوا من الصفر وعملوا كده. لو عاش بقى متضايق عشان ما فيش فلوس، والله ما هيدوق الغنى ولا هيعيش. طب معلش، يعني من الجمل التاريخيه دايما، ويمكن جادلنا فيها قبل ما نطلع على الهوا، حكايه ان الفلوس لا تصنع السعاده. صح. انا رايي ان الفلوس بتصنع السعاده. يعني احد صناع السعاده الاقوياء الفلوس. يعني الفلوس تصنع الاستمتاع اللحظي ولا تصنع سعاده. يعني اللي معاه فلوس اسعد ولا اللي ما معهوش فلوس اسعد؟ اللي اسعد هو اللي معاه فلوس اكتر. ايوه طبعا. لكن التعيس وعنده فلوس عمرها ما هتخليه سعيد. واكتر الدول اللي عندهم اكتئاب وعندهم انتحار هم اغنى الدول. لا دي انا اكتشفت ان المعلومه دي مش حقيقيه. لا حقيقيه. اقول لك ليه، هفسرك تفسير منطقي. الفقير بيبقى لسه عنده امل، عمال يجري مخلي السعاده هدف. يمكن لما يبقى معاه عربيه يبقى سعيد، يجيب عربيه لسه. يمكن لما يبقى عندي بيت لسه عنده امل. لكن لما يبدا يحقق كل حاجه ويلاقي كل ده ما جابليش سعاده، بيفقد الامل. حضرتك فاهم؟ يفكر في الانتحار. حضرتك فاهم الاغنياء غلط. الاغنياء معاهم فلوس ومبسوطين، ما بيفقدوش الامل. الفلوس بتسعدهم، بيقدروا يعملوا بيها حاجات كتير، ويعملوا حاجات لعيالهم، بتراوي بالهم للدرجه اللي ممكن يبقوا فيها سعاده، لان هو ما عندوش ضغوط اللي تخليه كل يوم قايم متنكد. رائع جدا. عندوش ضغوط بس ما عندوش تحديات. لا كلامك صح لو هو غني. عايزين نفرق ما بين الغني واللي معاه فلوس. في ناس فقراء معاهم فلوس. لا يا فندم، الغني ده اللي معاه فلوس. انتوا بتغيروا ايه يا استاذه؟ لا الغني اللي معاه الفلوس بس غني النفس كمان، يعني عارف يستمتع بالنعمه اللي في ايده. انتوا بتتكلموا بجد؟ لا بنتكلم بجد. ما هو ممكن يكون معاه فلوس ونقمه عليه مش نعمه. لا في ناس معاها فلوس مش نقمه عليهم. لا في ناس وفي ناس، احنا مش بنقول الاغلبيه. احنا اصل الفكره ان انتوا واخدين على اغنياء انه معاه فلوس ومعذباه. احنا مش قصدنا اللي معاه فلوس بيبقى تعيس، لا. انا بتكلم ان لو واحد معاه فلوس، وفي ناس بتسمعني دلوقتي معاها فلوس وهو تعيس، والله الفلوس ما هتسعده. والله ما هتسعده. لو هو متضايق ومخنوق، فخلاص عندي في البنك كذا مليون وانا تعيس دلوقتي، مش هتسعده. وبينزل يصرف ويعمل عشان يكون سعيد، وبقى بيبكي وبيجولنا بعد كده. بيبكي ومعاه فلوس. صح. بس اللي انا اقصده بقى ان اللي بيبص من بره ده لو معايا كذا. حضرتك شفت الابحاث النفسيه اللي معموله على الناس اللي فازوا بنصيب؟ شفت بعد كده ايه اللي حصل لهم؟ طبعا. لا بس عشان الناس اللي حواليهم بتحاول تسرقهم وكده. لا ان هو اصلا جاله فلوس فجاه وهو اصلا ما كانش مستعد. بعد فتره بسيطه جدا اللي بقى عنده مخدرات وبقى اتعس بعد كده في الاخر.
بس في ناس كتير انبسطت، مش كلهم ادمنوا يعني. استمتعوا اه استمتعوا. هي متعه، زي بالظبط متعه اكله انا بحبها، بعد ما تخلصها وتشبع ما عادش لها طعم. خلينا نبتدي ونسال السؤال اللي احنا بنساله من الاول. هل في اجراءات معينه تخليني سعيد؟ يعني انا دايما اقرا كتب بقى 13 طريقه لتصبح سعيدا. محمد علي اللي هو مش سعيد ابدا، المراسل بتاعنا، قال لك النصايح. يعني هل في نصايح تخليك سعيد؟ الرضا. نقعد نعد الحاجات الحلوه اللي عندنا في الدنيا قبل ما ننام واول ما نصحى، وبتدينا طاقه كده بتخلينا نعافر، خلينا نقوم ونكمل ونقابل المشاكل اللي بتقابلنا. وازاي اتعرف على نفسي، ده نمره 2 ونمره مهمه جدا. ازاي اسعدني، ازاي احبني، ازاي احبني، احبني، اسعدني واسعدني وصاحبني واسمعني وافهمني، عشان اعرف افهم الناس، عشان اعرف اسعد الناس، عشان اعرف اعيش وسط الناس، عشان اعرف اعمل علاقات سويه. لازم الاول ابتدي من عندي. فانا دي مش انانيه، بس شويه كده اسعدني وافهمني واحبني هتفرق معانا كتير قوي. ثالث حاجه ان انا بعد اسعدت نفسي، احاول اسعد اللي حواليا كمان. عمل الخير والعمل التطوعي زي ما الناس قالت، دي حاجه مهمه جدا. والاهم تحديد الاهداف، ان انت عايش ليه، احنا بنعمل ايه، احنا ايه طموحك في الحياه، نفسك في ايه. هقول لك على حاجه، انا يعني طموحي كان من فتره ان انا اقعد القعده دي، وقعدت مركزه عليها لحد ما جالي التليفون ان انا هقعد القعده دي. تيجي كل يوم، ايه المشكله يعني؟ ده خلاكي سعيده يعني؟ خلاني سعيده. الحمد لله. حطيت حاجه وجت، ادينا اسعدنا وحطيت حاجه وجت. فده وارد ان تنفيذ الاهداف والحلم بيها وتصديقها بيخليها فعلا تحصل. وان انت دايما يبقى عندك هدف. انا صاحي الصبح ليه؟ صاحي هعمل ايه غير الشغل وغير المشاوير اللي انا هعملها؟ ايه البصمه اللي انا هسيبها في الدنيا؟ والله دي بتفرق كتير جدا. الواحد كل يوم يفكر ايه البصمه اللي هسيبها في الدنيا. ايه الابتسامه اللي هسيبها عند حد؟ ايه العمل الخير اللي انا هعمله؟ ايه الاضافه اللي انا هضيفها في الكون؟ لو الناس بتفكر كده كنا قعدنا يعني ممكن اللالا لاند. سؤال بسيط. اتفضل. عايز تكون سعيد؟ عايز اكون سعيد. طب استسلم شويه بقى. اسئلتك ليه فيها هجوم؟ يعني كانك واخد السعاده بينك وبينها طار. صح؟ لا اصل انا حاسس انه احنا جربنا الحاجات دي. لا تيجي نعمل تجربه عمليه، تيجي نعمل تجربه عمليه بسيطه دلوقتي. لا قبل ما نعمل تجربه عمليه، ازاي ابقى سعيد؟ حلو قوي. عشان ابقى سعيد، اول حاجه من وجهه نظري لازم اعرف انا مين. معظم الناس لو سالته انت مين هيتلخبط وهيقول جواب غلط وهو مفكر ان هو صح. هيقول لي انا فلان فلاني، يقول لي اسمه، يا يقول لي جنسيته، يا يقول لي شهادته، يا يقول لي عيلته، وكل ده مش هو. انت مين؟ هل انت الجسم؟ لا. هل انت اسمك؟ لا، ده الاسم ده جالك مؤقت في الرحله دي، بس ده مش اسمك، مش انت. انت مين؟ هل انت الشهاده اللي انت واخدها؟ هل انت العيله او الاصدقاء او التجارب اللي مرت عليك في حياتك؟ لا، انت اللي خضت التجارب دي، انت اللي تحمل الاسم، بس انت مش الاسم. انا النهارده لو سايق سياره واللي بره مش شايف مين اللي جوه، هل انا السياره؟ لا، انا اللي سايقها. طب انا مين يعني؟ ما أيوة. لخبطتني. الله عليك. انا مين؟ عايز تعرف انت مين؟ ايوه. طيب ممكن تغمض عينك بالراحه؟ غمض عيني. ممكن دلوقتي تركز على ايدك الشمال؟ انا اشول. لا بس ركز على ايدك الشمال من غير ما تحركها. هو مين اللي ركز؟ أنا. مين انت مين بقى؟ ده انت الحقيقي. بالراحه كده، بالراحه كده، ركز على الايربيس اللي في الودن. ايوه. مين اللي ركز؟ ده انت الحقيقي. عايزك تنتبه ليه بس، ان انا ابقى طول الوقت مركز، انا اللي بنتبه، انا اللي بحرك ايدي، انا اللي باخد القرار، انا اللي بفكر. بعد فتره هنتبه ان انا حاجه والفكره حاجه تانية، انا حاجه ومشاعري حاجه تانية. انا ده بقى اللي ما حدش يعرف ياخد باله منه لما اغمض عيني واقعد معاه. انا ده اللي هبدا انوي ان اكون سعيد واستمتع بالحاجه. انا عشان كده مهم عشان تكون سعيد تتعلم تسترخي وتقعد مع نفسك. مشكله الناس في الحياه ان هم بيهربوا من القعاد مع النفس. ما بنقعدش مع نفسنا. بيهرب طبعا، وبيهرب يواجه نفسه. بل بالعكس بقى، في ناس بقى مش بتهرب من النفس، ده انا بقعد انب نفسي على كل خطأ انا عملته. واحنا كلنا بنغلط، واحط احكام سلبيه على نفسي فبدمر السعاده. اول خطوه هقعد مع نفسي، احدد انا مين، عشان ابقى فاصل ما بين انا وجسمي، انا وشكلي، انا
وتعاملات الناس. مجرد بس ما ابقى حاسس انا اللي هو حالة الوعي اللي جوه، هتحس بحالة من الراحة. ده رقم 1. رقم 2، انا هنا بعمل ايه؟ انا جاي عشان اخد ولا جاي عشان اعطي؟ المتعة بتبدأ ودرجة السعادة بتعلى كل ما بقيت بتتفنن في العطاء. النقطة الخطيرة بقى ان مقدار رزقك في الارض بمقدار العطاء اللي بتعمله. يعني لو شفنا النهاردة اكتر انسان في مجال الطب غني، هتلاقيه اكتر بني ادم عمل عطاء في الصحة في التشافي. هو بيكون مستمتع بحالة العطاء. يعني مثلا لو قلنا مثال في مصر دكتور مجدي يعقوب، ايوه، وهو بيعمل عملية، الله عليك، لا وهو بيعمل عملية بيكون في حالة شغف، بيلعب لعبة، مستمتع. هو كده أدرك إن أنا كينونتي الحقيقية سعادتي في إنجازي وإسعادي إنفاق الشفاء على الناس. دي المتعة. الإنسان بقى اللي عايز ياخد عشان يكون مستمتع، أجيب عربية، أجيب سيارة، أعمل كذا أعمل كذا، ده عمره. دي متعة مش سعادة، دي متعة فانية بتروح وتختفي على طول. أي متعة، هدي مثال ترمومتر بسيط جدا. أي متعة لو انت عملتها 4-5 مرات ورا بعض فقدت قيمتها او قلت، دي بتبعدك عن السعاده. يعني النهارده لو قلت بحب الاكل، بما انك بتحب الاكل، حلو كده، جبت اكله بحبها كلتها، وبعد ربع ساعه رايح اكلها تاني، بعد ربع ساعه رايح اكلها تالت، المتعه بتقل، دي ما تجيبش سعاده. لكن لو قلت مثلا انا النهارده معايا 1000 جنيه، هقسمهم ل10 ميات وهمشي ادخل السعاده على 10 اشخاص. قابلت واحد واديت له 100 جنيه وتأملت وهو سعيد بيدعي لي، انا هيجي لي سعاده ما ينفعش توصف، وهعملها مع التاني وهعملها مع التالت، ال10 عمرهم ما هتقل، هتزيد. يبقى ده اللي بيجيب المتعه ويجيب السعاده بجد، اللي هو الانفاق القيمي مش المادي. كل ما انفقت اكتر كل ما جالي العائد اكبر. عشان كده بنقول للشباب دايما لن تستطيع اكتشاف هتنفق ايه الا لما تعيش انت الحقيقي وتعرف انت ايه الميزه اللي عندك اللي بنسميها الموهبه، الا لما تنفقها على الناس تتحول لفلوس تجي لك بعد كده كعائد. يعني مثلا في واحد النهارده بيحب الفن، فهو مستمتع بان انا بضحك الناس وهخليهم يموتوا من الضحك، دي عملتي. فاقعد اتفنن كده ومخمخ ازاي انفق عليهم ضحك، لو سميناها انفاق. كل ما ضحك الناس اكتر كل ما بقى اغلى فنان في عالم الكوميديا، لانه انفق عملته وبتبقى حالته ممتعه، وهو قاعد بيخطط للسيناريو من قبل ما الفيلم يتعمل، مستمتع وهو بيكتب وهو بيمثل، حاله متعه كامله. يبقى انا حاله استمتاع سعاده، مش لما الفيلم يجيب ايرادات ابقى سعيد، لا انا في حاله سعاده لما الفيلم يجيب ايراد هتبقى متعه زائد السعاده، يبقى سعاده ومتعه وزياده الخير خيرين. بشكركم شكرا جزيلا. اكيد هنعمل حلقات كتير بقى ونشوف الطاقه الايجابيه دي نعملها ازاي وازاي نكتسبها وازاي نقدر نعيش في الحياه بسعاده اكتر. يعني بشكركم شكرا جزيلا. شكلكم سعداء كده فادخلتوا على قلبنا السعاده. السعاده بتصغر السن وبتخلي الانسان شباب وبتاخر الشيخوخه. كن سعيد. بتزود الانتاج. حاضر. فاصل اعلاني ونرجع تاني. المطربه الموهوبه رحاب مطاوع وغنى وسعاده بقى مع ام كلثوم واغاني الحب وعيد الحب. هيكون عندنا لقاء جميل مميز. هنطلع فاصل اعلاني ونرجع تاني، ابقوا معنا.